الحكومة المحلية والحكومة الاتحاديه. عمي، احنا وين عايشين؟ احنا غير بالبصره. رفعنا صوره الامام الحسين اليوم نعتقل على مستوى، لا رفعنا اساءه، لا اطلقنا شعارات اساءه، فقط صوره الامام الحسين رفعناها. مدينة البصرة اكبر مدينة شيعيه، نرفع صوره الامام الحسين، احنا يجرونا تعالوا اخذوا تعهدات بعد، ممنوع واحد يرفع صوره الامام الحسين في البصره. عمي، احنا يا جاي يحكمنا، احنا بيا زمن عايشين؟ ترفع صوره الامام الحسين تتعاقب بالبصره. عمي، ترى بزمن صدام حسين ما صار هيك، بذاك الزمن المقبور ما صار هيك. اذا عارف الاتحاد اتحاد الفرع، انت تجي تقول المشرف، هاي جمهور نادي مياه، شنو انت؟ يا نواب البصره، يا محافظ البصره، احنا جمهور نادي الميناء اليوم رادوا من عندنا عهد على مود الصور. شو وقفتكم؟ اذا ما نرفع صوره الحسين نرفع. رسالة قائد شرطة البصرة، جمهور الميناء محارب من قبل أمن الملاعب، مو أول مرة يصير ويانا، دائما يصير ويانا. رسالة إلى قائد شرطة البصرة. احنا اليوم اذا رافعين شعار طائفي، اذا شعار يسوي خلل بالمجتمع العراقي، احنا محاربين. احنا رفعنا صورة الإمام الحسين رد على الناس اللي أساءوا للإمام الحسين، فقط رفعنا صورة الإمام الحسين وهتفت الناس إخوان سنة وشيعة، وهذا البدء أبد ما طلع من عندنا أي شيء. النوب تجي أمن الملاعب تاخذنا نسوي تعهد، وين عايشين؟ والله ما صاير.